اللي وصلني بزاف من بعد ما عملت فيديو اللي شريت فيه بيراطاج جدادين هما اخي احمد كيفاش شريتي بيراطاس هما عاملين عليهم الحمد. قبل ما نبداو اذا كان اول مره غادي يطلع لك هذا الفيديو هذا فانا احمد اللي عندي قناه ديالي على مواقع التواصل الاجتماعي اللي هي ريفر رايدر نمبر 1 كنقدم بزاف ديال المعلومات على السيارات والدراجات ولا بزاف ديال الحاجات اللي يقدروا يفيدوك في الحياه ديالك. واذا كنتي باقي ما تابونيتيش دخل تابونا لانني غادي نفيدك بزاف. هيا بينا. بغيت نعمل هذا الفيديو هذا باش نوضح واحد النقطه اللي هي ان هذه الحمله هذه راه ماشي مؤخرا، هذه الحمله هذه راه ديجا كانت وديجا كانوا كيعملوا عليها مخالفات، ولكن مؤخرا في بعض المدن رجعوا كيطبقوها بصراحه. عندي مثال مثلا في اوروبا عندك حق واحد باش انك تشعل بيراطاس هي ملي تكون ضبابه، اما اذا ما كانتش ضبابه فما يمكنلكش تشعل بيراطاس نهائيا، واذا حصلوهم لك غادي تخلص المورد. وهيداك حنايا في المغرب لان هذا القانون هذا شامل، اذا جبروا لك بيراطاس مشعولين داخل المدينه راه شحال من واحد كيكون ماشي كيسوق وبيراطاس عندك قويين كتعوروا في العينين ديالو، راه ما يمكنلكش تشعلهم في حاله وحده هي اذا كانت ضبابه، او مثلا كنتي في شي خلا ما كاين لا الطوموبيلات لا والو يمكن لك تضوي بها الطريق ديالك وما تاذي حتى شي واحد. ولكن داخل المدينه الاخوان فراه ممنوع منعا نهائيا على انك تشعل بيراطاس، ولهذا انا شريته حيت انا كنضرب الاوفرود بزاف وكنشوف بها الطريق بزاف في الليل، فالضوء ديال الموتور ديالي ما كانش كافي عليا، قررت على انني نشري بيراطاس. والناس اللي عندهم موتور وفيهم بيراطاس الله يرحم بها الوالدين ما تشعلوش بيراطاس داخل المدينه لانكم كتعديو معكم الناس اخرين. كيف العاده ديما استفاده، صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. شا